مديري طلب مني أراعي بيته وما قاليش إن في بيرانا. مديري طلب مني أراعي بيته كام يوم، وأنا داخلة بالعربية عند البوابة جوزي آدم شهق وقال: واو، ده بيت مديرك؟ قلت له بابتسامة: حلو مش كده؟ نزلت الإزاز عشان أكتب الكود وافتح البوابة. بص حواليه وقال بدهشة: كلمة حلو قليلة عليه، كنت متخيل كبير، بس مش كده. دخلنا بالممر الطويل لحد ما ركنت قدام باب الفيلا. سألني: البيت ده فيه كام أوضة؟ قلت ولا بطلع الشنطة: 8 نوم و4 حمامات. بصلي بشك: انتي جيتي هنا قبل كده؟ اتنهدت: لأ، جيت الصبح بس وراني المكان ومشي. قال بنبرة غريبة: هو ليه ما جابش حد متخصص بدل ما يطلب منك؟ قلت: قال لي ما بيثقش في حد. فتحت الشنطة وقلت: شيل الشنط وأنا أفتح الباب. ضحك: ماشي يا ست الكل. بعد شوية وإحنا على السفرة قال: الأكل تحفة، كنت لاقية في التلاجة شريحتين فيليه مينيو، طبختهم. اتمدد وقال: شبعت، محتاج أنام. قلت: خسارة، كنت عايزة ننزل حمام السباحة. قال: في حمام سباحة؟ ما جبتش مايو. قلت وأنا ماشية ناحية الجنينة: ولا أنا. بدأنا نخلع. قال وهو بيبص للبركة: الدنيا ضلمة، المية مش باينة. قلت: مش لاقية النور، نأجل لبكرة. لفيت ورايا. قال بسرعة: لا لا، تمام. ابتسمت. آخر واحد ينط يخسر ويغسل الصحون. جريت ناحية البركة، بس آدم سبقني ونط. أول ما نزل المية غلت ولفن بعنف، ولونها قلب أحمر غامق. وبعد دقايق كل حاجة هديت. دخلت البست وفتحت الموبايل، كلمت مديري سامح وقلت بهدوء: مساء الخير، أنا أكلت أسماك البيرانة بتاعتك زي ما طلبت.